ابنة إيناس الدغيدي حققت حلمها بالزواج فوق ال70 بجد ملهمة. حرصت حبيبة ابنة المخرجة إيناس الدغيدي على تهنئة والدتها بمناسبة عقد قرانها الذي أقيم أمس الجمعة وسط أجواء احتفالية بسيطة بحضور عدد من الفنانين والأصدقاء المقربين. شاركت حبيبة ابنة إيناس الدغيدي متابعيها عبر خاصية الستوري على حسابها الرسمي بموقع انستجرام مقطع فيديو جمعها بوالدتها أثناء الحفل. ظهرت خلاله وهي تقبلها وتعبر عن سعادتها بهذه المناسبة السعيدة، وعلقت: أمي علمتني أن أسعى لتحقيق أحلامي مهما كلفني الأمر، والنهاردة أمي حققت حلم من أحلامها بزواجها وهي فوق ال70 سنة. هي القدوة والمثال، بجد ملهمة جدا. كانت عقدت المخرجة إيناس الدغيدي مساء أمس قرانها على رجل الأعمال أحمد عبد المنعم في أجواء عائلية وحضور محدود اقتصر على عدد من أفراد الأسرة والأصدقاء المقربين من داخل الوسط الفني وخارجه. وجرت مراسم عقد القران في فيلا خاصة بالقاهرة بعيدا عن الأضواء والإعلام، تماشى مع رغبة العروسين في إقامة احتفال هادئ يحافظ على خصوصياتهم، خصوصا بعد الضجة التي أثيرت في الفترة الأخيرة عقب إعلان ارتباطها، حيث حضر عقد القران كل من إلهام شاهين وهالة صدقي والإعلامية بوسي شلبي وغيرهم. وفي وقت سابق عبرت إيناس الدغيدي عن استيائها من الانتقادات والسخرية التي طالتها من مستخدمي السوشيال ميديا، وذلك بسبب زواجها في سن ال 72. ونشرت إيناس الدغيدي صورة لها رفقة زوجها على منصة انستجرام معلقة عليها: أصدقائي الغاليين، كنت سعيدة بفرحتي معاكم في حفل بسيط نفرح كلنا سوا، ولكن للأسف تحول هذا الفرح إلى موجة من الانتقادات والسخرية من السوشيال ميديا والتنمر لمعنى جميل في الحياة. ولا أنسى بند التطفل الذي جاء من كل مكان، ولذلك قررت أنا وزوجي إلغاء الاحتفال البسيط بفرحتنا ونكتفي بالعائلة فقط. لكم أصدقائي كل المحبة، ولنا لقاء سري بإذن الله ولن يعرفه الحاسدون والحاقدون، وعقبال عندكم يا حبايب. وتزوجت المخرجة إيناس الدغيدي مرة واحدة من طبيب أسنان شهير يدعى نبيل معوض، وهو والد ابنتها حبيبة، واستمر زواجها لمدة 30 سنة، ثم تم الانفصال بينهم بسبب الملل الزوجي، وكان ذلك بحسب تصريحات سابقة. وكانت هنأت الفنانة هالة صدقي والفنانة إلهام شاهين المخرجة إيناس الدغيدي على عقد قرانها الذي جرى مساء أمس على رجل الأعمال أحمد عبد المنعم. من جانبها قالت هالة صدقي في مداخلة هاتفية لبرنامج إيتي بالعربي: مبروك، انت عملت الصح ومن حقك يكون موجود ونيس في حياتك، العمر مجرد رقم، المهم انك تكوني سعيدة واستمتعي بكل لحظة في حياتك. وبدورها هنأت الفنانة إلهام شاهين إيناس الدغيدي بقولها: ألف مبروك لأختي وصديقتي وحبيبتي إيناس الدغيدي، أنا فرحانة لك جدا جدا وربنا يسعدك أنت وأحمد. قالت كمان إن خبر زواجها أسعدنا كلنا لأنها إنسانة جميلة وتستاهل كل خير، وبتمنى لها السعادة من كل قلبي.